باب تسجيل الفيديو. Bon الاولاد بدون الكل، تصنيف. السلام عليكم، ان شاء بدون الله يا تصنيف. رب تكونوا بخير. لحظه، نركحوا التليفون، برشا énergie، هذاك علاش بديت الفيديو وانا واقف. اليوم نحس روحي بالرسمي نحب نضحك شوي. Oh my God. يا سيدي، السلام عليكم، وينكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. Bon، اللحية مازالت طويلة، والله جمعتين نتهدد عليها، ما لقيت لهاش وقت يا اخي. ايش باش نعمل؟ Bon، اليوم قلت لكم نحب نضحك شوي. يا ربي كان نحب نضحك على شكون، على شكون، على شكون، على شكون؟ لقيتها، مسخرة الراب العربي بصفة عامة ومسخرة الراب التونسي بصفة خاصة. هيطلع شكون؟ خليك 3 ثواني تفكير، 1، 2، 3. كلاي بي بي جي. اي والله، كلاي بي بي جي. ناس تشوفوا قامة في الراب وانا نشوفه مسخرة الراب يا شيخ. به، يجي يجي، لحظة كلاي، يجي لحظة حبيبي كلاي. البارح سمعت لك بودكاست توب توب يا بنادم توب. كان جا عندي تليفون اخر راني سمعتكم اغنية توب توب يا بنادم توب للشاب عادل، اهداء كلاي امين بن سالم لكلاي ميني جيب. امين بن سالم يهدي اغنية توب توب يا بنادم توب لكلاي ميني جيب. محليها اسمك كلاي ميني جيب. امين اركح، استغفر الله العظيم يا رب. الاولاد، تعرف علاش نعملكم في الدخلة هذه؟ خاطر بالرسمي كلاي بي بي جي حتى شيء. وبالرسمي كلاي بي بي جي بالنسبة لي أنا رمز القذارة في الراب ورمز الوسخ في الراب. البارح سجلت فيديو وسبيت له أمه. يا كلاي، إن شاء الله يوصل لك الفيديو. البارح أنا أمين سجلت فيديو وسبيت لك أمك، فهمتش؟ و حشمت باش ما نهبطوش، مش خايف منك، قدر في الناس اللي يتفرجوا فيا تو. اي انسان يتفرج فيا تو راو bon راني مقدرك باش ما نطولش لساني على امك كلاي بي بي جي. من الاخر انا ظالمك كلاي حبيب قلبي، انا ظالم ولا مش ظالم؟ علاش مش ظالم؟ واي يزبل مقدمات ونبدولك في تاريخك بصفة عامة باش من بعدين نفركولك نرجعوا لك لتاريخك ونكتشفوا خرمك يا توب توب موسيقى حرام. ها باهي، ما عليناش، نبدأ لك بالحاضر. كلاي عامل بودكاست يقول الموسيقى حرام، يحرم جلدك على النار. تلقاش كيف الدعوة ذي، ما نتمناها لحد النار، لكن في الدنيا برا ان شاء الله يشدوك 3 وصفان في غابة ابن سين. هذه دعوتي ليك من الاخر، والله ما عندي ما نقولك. الموسيقى حرام كلاي بي بي جي. niveau سيد سدل مش حقرة. أنا عمري ما نعترف بالشهادة العلمية على فكرة، رغم أني عندي شهادة علمية واضح في الفلسفة اللي تحبوا توليوا فلاسفة، لكن عمري ما نشوف روحي على إنسان bon حتى مش قاري جملة وتفصيل نقعد معاه ويعلمني. لكن كي يبدأ واحد لاعب فيها مثقف والموسيقى حرام، ما نحبش نسخر بكري، هذيك كلها مش سخرية، وإنما هذيك كلها. تم تفعيل ميزة توفير شحن البطارية، متبقي 20%، قد ينفذ شحن البطارية قريبا. مركز الإشعارات. فهمتوا؟ شحن البطارية قريب يوفى، فلازمتنا فيسع نسرعوا في الموضوع. كلابي بتجي الموسيقى حرام. يعني شكون اللي قراك؟ شكون انت؟ شكون تمثل؟ شكون تمثل؟ Bon، ايش نقول لك؟ 5 نقاط، احسب ورايا. النقطة الأولى، الجامع اللي فيه كلاي ما ندخلوش، تصليش فيه، واضح؟ هذه نحكي à part موسيقى في حياتي العامة، جامع فيه كلاي بي بي جي انا ما ندخلوش. النقطة الثانية، برجولية ديني غير دينك، ملخت انت دينك يحرم الموسيقى ويحلل التفحش في الكلام الزايد والفازات. برا اخويا، لكم دينكم ولي دين. تحب ندخلوا فيها الامور اديان والموسيقى حرام، تحب تسمع الكلام هذا والكلام هذا صحيح، صدقني اللي نقول فيه هذيك هو واضح. النقطة الثالثة، ما دامك ما جبتش كلمتك هذه حرمت يدي انها تصافحك في يوم ما. راني ما نعرفوش في الواقع ومانيش مستعد اني نعرفه الراجل في الواقع. وصلتني غنياته، عندي معاه تواريخ سودة. نحكي لكم التاريخ. مرة في الجامع عندي التليفون سامسونج بالسكة ذيك، واضح؟ وانا كنت نسمع راب يا اخي، انا في الصلاة وهو همتني ولا بدا ينوقس. حندرتو ولد الكانس، حندرتو على قضاءكم اليوم، شدونا باش نحشيوها معاكم. تفكر الغنية ذيك يا حيوان كلاي بي بي جي. ومن حقي باش نقول هك، لانك انت ما احترمت حتى بشر كلاي بي بي جي، انت ما احترمت ولا بشر في تونس. فعادي جدا اذا كان خدموا بيك متروش درويش، خدموا بيك الأجهزة الأمنية المعادية للدولة، حطوك نهارين في السجن باش تخرج لنا فوعة، فهمتش؟ فايقين بيك وبيهم وبالناس الكل، والناس اللي حبت تلصقك في الراب التونسي وتعمل لك في قيمة وقدر وتستدعى فيك من interview ل interview واعطينا آرائك. كلاي بي بي جي، كلاي يقول لهم سبب التوكويك شني، اخرج للناس قول لهم مش سبب التوكويك شنيا. كلاي ترى كور راجل للناس. مع العلم انه التوكويكة اللي عندك ما هيش ثقل في الاعصاب، التوكويكة اللي عندك سببها choc. كلاي بي بي جي انت مشوكي وانت صغير، وتقولها للناس انت ولا انا طيشي نهار نعرف عليك وش ما تعرف عليك لف بيا. لا مرة قابلتك mais نعرف عليك حاجات ما تعرفهمش عليك ال FBI اصلا. موسيقى حرام، خارج تفتي كيكا niveau سيد سادل، فهمتني؟ قاري عند الشيخ الفركسي، قاري دينك عند الشيخ الفركسي، وجاي تحلل لنا وتحرم لنا في الموسيقى، وانتي اصلا سبب نكسة الراب. قلت لك حيوان ومانيش متردد، الفيديو مانيش باش نفسخو هذا لين انتي توب. تعرف توبتك انتي شنيا كلاي؟ تنقولك شنيا، تحجم حواجبك، حواجبك هذو عندي فيهم ضربات يعني، فهمت؟ تحجمهم الكل هكا كالدرويش، تبدل اسمك وتمشي تعمل نصبة متاع مروب، ما عادش تبين وجهك في الاعلام. كون راجل عملها ذيا، فهمت؟ وقتها تنبدل فيك بحثي. mais مادام انتي carrière ك موجود وغنيك موجود وخرمك مكشوف عند القاسي والداني، فهمت؟ وانتي رمز للابتذال ورمز للرذالة ورمز قلة الحياة وقلة الخير وقلة المعروف. أحمد كافون الله يرحمه même pas ما خسرتش. فيديو هبطته على اليوتيوب وترحمت عليه السيد، يا حقودي يلي قلبك مريض وما عندكش بلاصة في الجيل الجاي في الموسيقى. والله كي تفيت مع شكون، قسما بالله كي تفيت مع بوبا تبقى ساقط من الراب. انا العبد لله النابغة الذبياني، النابغة التونسي امين بن سالم يقول لك راك ساقط من الراب، وتسمع فيك الحفتريش اللي انت غنيت عليه. واضح؟ تسمع فيك الحفتريش اللي انت غنيت عليه. الناس اللي تبعتني والناس اللي تعرفني، فما برشا عمرها ما شافتني كي معلي صوتي ومطول لساني بالرسمي، ما شافونيش. حتى متأكد القناة تاع اليوتيوب لتو لما وريتهاش لولاد حومتي باش يشوفوها، باش يقولوا يدي شبيك ديما ساكت في الحومة وشبيك مطبس راسك. مش خوف، حشمة وقدر. ما نتيحش انا في piège بسيكو ام وكذا، ليه صاحبي انا مع ناس تقدرني راسي هك. واضح؟ لنهز عيني لا باش نشوف اش لابسين. لا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهن. هاي مبادئي، يا الموسيقى حرام، يا توب توب، يا كلاي بي بي جي. واضح؟ ومن حقي باش نطول عليك صوتي، وانتي من حقي باش نتفوه بكلام ساقط في حقك، لانك انتي سقطت نفسك اصلا. ونقولها لك، راك تسالني امك تسالني سبة في غناية، خاطر انتي سبيت الامهات الكل. انا سبيت لي امي، اني ما نعرفكش ولا مرة تقابلت بيك، سبيت لي امي في تاريخك. واضح؟ السبة هذيك مش باش نعديها لك وباش نمسخ. يمكن المرة الوحيدة اللي إذا كان قدر لي ربي ودخلت باش نسجل، المرة الوحيدة اللي باش نسب فيها الأم هي لك أنت، إهداء خاص. واضح؟ وإذا كان أخلاقيات ما سم أخلاقياتي ما سمحتليش أني نسب لك أمك، باش نسب لك مرتك ونعطيك اسم الغناية باش نسميها pornographique. واضح؟ أنا حضرت لك الاسم من قبل ما نكتبها، pornographique. وصلوا له الفيديو هذايا الولاد. كما قلت لك عندك حلين، إما أنك تحجم حواجبك وتذوب، وقتها نقولهم والله راجل، وباش نقول لهم والله راجل. الحل الثاني انك تعمل الحل الاول. عرفتها؟ انت منا ولا منا حجم حواجبك صح، وبرك الدراويش تاع قبل، فهمتني ولا؟ توب توب بالرسمي، وطبق الكلام اللي تقول فيه انت الموسيقى حرام. تتفكر كلاي منين هبطت غنية وقلت اشكيل ولا السخطة، اشكيل ما لقيت راحتي غير كي مشيت صليت. وبعدين هذه 2016 2017، وبعدين اش عملت؟ هاي لقيت راحتي كان كي مشيت صليت، ومن بعد صليت لوذنينا احنا عاد، فهمتني ولا؟ بسبيتك وقاذوراتك وبالتعدي على الذوق العام. هذه مجبود فيها صاحبك ارمستا الذوق العام هذه، ارمستا bon ما تو يجي يوم. الكل في البال، الكل في البال، الخراقس اللي خرقسوا الراب الكل في البال. واضح؟ مانيش contre الراب، لكن contre المزابل. وتفكرت مثل سوري نقولهولك، كل ديك على مزبلته الصياح. فهمتك لاي بي بي جي؟ راني à l'époque سمعتك سقطت من عيني من beef ك مع حمزاوي. ليش؟ لانه الراعي باين والذيب باين. OK، كلكم راع. الحمد لله تفكرتها. تتفكرك لا البارح نسمع فيك قلت كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. شنو كانت مسؤوليتك يا حقير؟ صدقني كل كلمة نرخصك بها نحسها تواتيك ماشيتلك طول، ومن حقي باش نتفوه بكلام ساقط في حقك، لأنك أنت شخصيا غلط مع نفسك وغلط مع مجتمع كامل. يا فلاق برا فلق في أوغندا، رواندا، تونس، لهنا ما الكلها تعزف على القانون، ما بقاتش فيها الفلاقة صاحبي. هذه تفهمها ولا نصب لك بالقمع يا مصدق سيد سادل؟ الفرخ اللي قبلك بسيكو ام des fois نرجع نروحي في الليل، يا ربي بالك انا ظالمه، بالك هو كذا، لكن نسمع اغنية نزيد نتاكد اللي انا ماشي على صحيح. انت مش باش تلومني عليك نفس اللوامة جملة وتفصيلا، لانك ومن حقي نقول كلام ساقط في حقك عادي، لانك انت سميه الدين، هذي سميه الدين، ما كنت تحكي كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ربنا خلقني راعي ليك وانا مسؤول عليك، فنقول عليك اللي نحب، واضح؟ لانك انت هكا كذلك. انا تكلاشي في سمراء بسمراء قند يا تافه، انا ليش في بلاصتك انت تو ما شديتش السمراء؟ لانه راجل عليك سامح، لانه سامح راجل عليك. سكيزوفريني ماكش سكيزوفريني، دي شرف السكيزوفرينيا ليك. تو نعديك على علم النفس في الفيديوهات اللي باش نعملهم عليك مستقبلا، تو نخرجوا فيلم استنتاج يعني اللي كنتي يلخص حالتك شنية. هنرجع لكاريرك بكل حيادية، فهمتش؟ وهذا قلته فيك من خلال ال carrière اللي نعرفها انا عليك تو. بركان ومتعشي فول ليلة اللي كتبت بركان، تعشيت فول سير مشيت كتبت بركان، وينو بركانك هاو تو ما ناضج. مكلاشي بيا الزردي كلاي، تفكر وقتها تسكرت بيك كلاشيت بيا. الولاد السلام عليكم. والله بالرسم يا ربي الحمد لله، مادام باش يضحكني هكا الراجل فباش نحاول نطول معاه le maximum. كل نهار نهبط لكم فيديو. استغفر الله يا رب، استغفر الله يا رب. Bon صدقوني ما نحبش نضحك بالضحك، ما نحبوش، mais ساعات حاجات تخليك غصبا عني، عرفتها. سلام.